السلام عليكم البنات، كيف داير؟ لاباس؟ نتمنى تكونوا بخير على خير. عواشر مبروكه. اليوم بغيت نشارك معكم عيد ميلاد اللي كنت درتو لولدي البارح، وها شنو اللي حضرت ليه. بغيت نشارك معكم شنو حضرت. بالنسبة للتحضيرات اللي درت، كنت باغا ندير فيديو ساعة، للاسف ما كانش عندي الوقت بزاف وكان خصني نزرب. هذا هو. المهم بالنسبة لهاد الكويسات اللي درت فيهم ثلاثة ديال الانواع، يعني ماسكاربون عفوا تيراميسو و panna cotta وواحد dessert بحال اوريو، بسكوت ديال بحال ديال اوريو. ودرنا عاوتاني درنا هاد الشكل هذا المملحات، عمرتهم بخبز ديال الطاكوس وزوقتهم بالخس والفرماج والشكل ديال الشرائح ديال الحوت. وخلاص هذيك مافن عمرتها غير بالكريمه من الفوق. وعاوتاني درت هذوك الخبز ديال الطاكوس عمرته تا هو بفرماج وبالكريمه، ودرت النص درت فيه السلامي والنص نص درتو كاشير وقطعتهم دوائر. وبالنسبة للبيتزات راه غير شريتهم الصغار ما صيبتهمش. وهاد les tartes درت وحده كبيرة ودرت شي حاجة صغار حتى هي صايبناها حتى هي راسنا، درناها ب la pâte brisée ودرت فيها الكريم ديال pâtissière وزوقتها ب les fruits. والشكل الاخر درت ال force، درت la pâte feuilletée عمرته دورت عليه ال force. والشكل الاخير هو اللي درتو crostata. هادشي اللي درت. المهم الا بغيتو شي حاجة وبغيتو نشاركها معكم مرحبا، ما كاين حتى شي اشكال. نتمنى يعجبكم هذا الفيديو والقاكم فيديو ان شاء الله القادم، ومع السلامة وتبارك الله عليكم.